محبر نرسات إثيوبيا كاب دايركتور ريليف زرخبهم 56 مليون بروز استجبرلهم أفاوس نهوسبيتال عيدر بحجز كم زركبهم توكاليت محبر نرسات إثيوبيا سيستر التاي ورك مكونن جليتان كتمرطوت مدانيتوش مكاكل دمو انغدي ودا 56 مليون بإثيوبيا بر 56 مليون بر وصا استجبرلهم مدحانيتات نهوسبيتال عيدر دغاف غيرنا لنا إذا حجز أبزي دوزبل تيخوانس بقصالنت نخالقوت تكالات تعنا تقرايون تتناخيرو قصاليوم نستقبر دقاف بمسقان أبي سرحاتهم وسنت زخون أفاوس كمستركبو زغالس رمم مختل كلينيكال دايركتور هوسبيتال عيدر دكتور درار مدحانية يوم محبر نرسات إثيوبيا بقدامنت كنا مسكنهم ندلي تقراي كم زعين حجز اللي أيو بزبل كاب إثيوبيا كاب زلو كللات كافتن كلتست مرص حدا غيرهم سلاز مرصنا الباوز خنا مسكانا ناخذ ندلي ويتستوها مدحانيت كومتي كنقرز صنحه اب كانسر زدهابن تفرق خا اب ناي مدنززي بحال سب قدم اوبريشن مغوارو كوستوم زغبو مدحانيتات زدهابيو እዚያቶም በባህራቶም ከባራትዮም ስለዚህ ብዙ ገንዘብዮም ወዲዮም ዝመጹ توكاليت بيرو طعنا تግራይ ويزرو ترفناش عالم بوغنان محبر نرسات إثيوبيا مس دايركتور ريليف زغبر وحاجز افاوس صقم عنوت وصحو تكالات طعنا تግራይ اب محواي زلو قدب محبار كالوت ون كسعبو يغبا إلن